شطره ترازي خليه يشيلنا شيله من بغي شيله ايه. بعد يا سلام سلم. انا سمعت لك شيله ذاك اليوم ما شاء الله تبارك الرحمن. اي نعم وبتهيضنا بتهيضنا بنجي بالقصص يا ما يا يا, ما يا من هواه واعزه هو اذله. اي هذه ترى ما حفظتها من غير في الجوال. اي ما اقول صوتك جميل فيها حقت القمر حقت القمر القمر بس انه ما ندور الا القمر هذا هو هذا هو حقت القمر نعم. الله الله يقول ابشر الا وهنيك يا قمر تكشف الغرات تبين على بعض المخالق وتشوفها صوت الكعلي تحال الخدود اللي تلعج كم اللمبات وشقر تثنى بين متره وسريوفه والله ان الصوت اليوم ان لعب فينا البارد بنقوم نحك عرقوب بعرقوب اي هذا الصوت لك عليه ما شاء الله كمل كمل ما كمل نبدا في قصيده ثانيه ست العمر فلاح شايب والله والله انا دخلنا جو مع قصيدتي يا ربي يطول عمرك جات القصص الحين وقال قصيده فيها قصيده الله يطول العمر الله يرحمه الشاعر فلاح بن فهاد اي قال لها ظبيان المهم يطول عمر والرجال كتب له قصيدة ولين يحب القصيدة ذي يقول أنا موت لصيفي وقيضي ومرباعي ومن كثر ما أدور تقارع مساميره أدور ذهيب ضايع عن بلك طاي غفرا بدون رسومة عن مداويره نديبي على جمس بلا شد وشراعي إلى من سرى من ديرتي يصبح بديره إلى الأخبار قلت ما يلمس القاعي تعدر قوم مختري يقطع عن بيره ينصى سعد يوم خبير من الأسناعي ينصيه دار اللي نوده على غيره علشان قلبه من هوى البيض من لاعي جرى له خرابير وصدره حوازيره وانا علتي فيها راعي المعرفه ضاعي طبيب الجراحه عجز فيها بتفسيره وقلبي كفخ مثل اشقر الريش لزاعي على كف صقاره كفخ وانقطع سيره الله على اللي هدب عينه مضاليل وساعي ضربني برمح ويش يبني مطايره ضربني برمح انصابني بين الاضلاعي وانا لو ضربته طاح رمحي من يسيره شبيه الغزال اللي من الصوت مرتاعي حاوز على الازراج في قلبه الذيره هزبني بقوره شايبي يبغي وجاعي وشره تناوشني ومني قصه خيره ترى الحب له قانون اللعب له راعي معك بلا ما تنشده ويش تفسيره صح لسانك صح بدنك وسلامتك وصح نقلك وبيض الله وجهك والحقيقه